السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم وصفاتنا جدا مميزة. حنعمل 4 وصفات بالبطاطا من دون أي استخدام للحم ولا الدجاج، وكمان من دون استخدام الفرن. حنعملهم بالمقلاية. وصفات كتير سهلة وكتير لذيذة. حنعمل البطاطا على بيض تتقدم مع اللبن، أكلة كتير سهلة وطيبة. والوصفة التانية البطاطا بالكزبرة والثوم والحامض، أكلة جدا مميزة كمان. وصفتنا الثالثة هي البطاطا بالصلصة البيضاء من دون استخدام الكريمة، بس بالحليب، كتير سهلة واقتصادية. وآخر وصفة حتكون البطاطا بالبندورة ودبس الرمان. نبدأ بالبطاطا. كل وصفة من وصفاتنا بتحتاج ل3 حبات من البطاطا، قشرتن غسلتن قطعتن مكعبات بهيدا الشكل، وبدي اقليهم بشكل طبيعي. فينا نقليهم، فينا كمان نشويهم بالفرن. الوصفة بتنفع للطريقتين. وهيك قلت البطاطا وجهزتن حتى بلش بالوصفة. مثل ما قلت، كل وصفة بتحتاج لصحن من هيدا الصحون. كل وصفة بدها 3 حبات من البطاطا. التفاصيل كلها موجودة بصندوق الوصف أسفل الفيديو. نبدأ بأول وصفة، بطاطا على بيض. هيدي الوصفة كتير سهلة وكتير بحبها، وكمان كتير بعملها لأنها سريعة وطيبة كتير بنفس الوقت. بمقلاية حامية منحط البطاطا اللي قليناهن أو شويناهن بالفرن، نفس الشي، نفس النتيجة بتطلع معنا. منضيف شوية زيت زيتون أو زيت نباتي إذا بدكن، كرمال بعدين بس بدي ضيف البيض يكون في شوية زيت على المقلاية. اهم شي بهيدي الوصفة المقلية لازم تكون سخنة، والبطاطا لازم نرجع نسخنن قبل ما نضيف البيض لنحصل على نتيجة منيحة. حضيف عليهم 3 بيضات حجم كبير. بخفقن قبل ما نضيفن حتى نشوف اذا في اي شي فيهم كرمال ما نضيفن وبعدين يطلع في شي. وبدي اضيف عليهم رشة 7 بهارات، فيكن ما تضيفوها كمان حسب اذا متوفرة عندكن ولا لا. هيدي المرحلة بتاخد أقل من دقيقة معنا، ما بتطول أبدا، والنار لازم تكون متوسطة مش كتير قوية، لأنه البيض حيستوي عنا كمان على حرارة البطاطا السخنة. ما بدنا البيض يطلع كتير ناشف، بدنا اياه يكون وسط ويعطي قوام منيح ورطب. منطفي النار لأنه هي كمان بتكمل استواء. مثل ما شايفين أنا هلأ مطفية النار عليها وبتصير جاهزة للتقديم. وطبعا منضيف ملح حسب الرغبة. منقدمها مباشرة هي وسخنة. وكرمال الملح أنا بملح البطاطا قبل القلي، فما بحتاج ضيف كتير ملح. بضيف رشة خفيفة كرمال البيض، وانتو بتضيفوا على التذوق. برش رشة 7 بهارات على التقديم، وبقدمه جنب كاسة من اللبن أو الزبادي البارد. كتير اللبن طيب جنب هيدي الأكلة. أكلة جدا سريعة وسهلة، كتير بنصحكم تجربوها. وهلأ بننتقل لوصفتنا التانية، بطاطا على كزبرة بالثوم والحامض. 3 حبات من البطاطا منقليهم أو بالفرن. بدنا نحطهم على المقلاية ونسخنهم. منضيف عليهم شوية زيت زيتون. بدنا نضيف عليهم هلأ 3 حصوص من الثوم المهروس، عصير حامضة، رشة من الكزبرة اليابسة. ومنملح طبعا حسب الرغبة وعلى التذوق. إذا مملحين البطاطا ما بتحتاجوا تضيفوا كتير ملح، يمكن رشة صغيرة بس. وبدنا نخلط كل المكونات. المقلاية حامية والنار متوسطة حتى تختلط المكونات مع بعضها. وآخر شي قبل ما نطفي النار منضيف رشة كزبرة مفرومة، ومنخلطهم كلياتهم مع بعضهم. الكزبرة بتضيفوا حسب ما تحسوا كافي على النظر، والحر آخر شي منضيفه اختياري، وفينا منضيفه كمان. منطفي النار وهيك بيصير جاهز عنا. بس نتأكد انه المكونات كلياتهم خلطوا مع بعضهم. كمان قبل التقديم نتذوق منشوف اذا عبالنا نعدل اي شي عليه. بيتقدم مباشرة هو وساخن، وكمان في كتير ناس بتاكله هو بحرارة الغرفة، كمان لذيذ. طبق كتير سهل ولذيذ، مليان بالنكهات، بقلبه نكهات كتير طيبة ولذيذة. كتير حيعجبكم، بتمنى منكم تجربوه تعطوني رأيكم فيه. وصفتنا التالتة كتير سهلة وكتير طيبة. بطاطا بالصلصة البيضاء من دون أي كريمة ومن دون أي دجاج أو لحم. بالمقلاية بحط شوية زيت نباتي، وبدي أضيف عليهم 4 حصوص من الثوم المهروس.
بدي ضيف على التوم تقريبا نص علبة من الفطر المقطع، ما منكتر كتير على النظر، بتحطوا حسب انتو قديش بتحبوا. بدي قليهم شوي اعطيهم تقلية خفيفة مع التوم، ما منكتر. وبعدين بضيف عليهم 3 حبات من البطاطا مقطعة مكعبات مقلية او مشوية بالفرن. منخلط المكونات مع بعضها حتى تاخد حرارة من بعضها. منملح حسب الرغبة كمان. وهلأ بدي ضيف عليهم كوب من الحليب السائل، خالطة فيه ملعقة صغيرة من الطحين. هالطحين هو اللي حيمسك الصلصة عنا، يخليها متسبكة أكتر وكامشة على بعضها أكتر، مش سائلة، ويخلينا نستغني عن الكريمة. ومنضيف رشة من الأوريغانو، بنفركها بإيدنا حتى تعطي طعم أطيب ويظهر طعمها أكتر. ونخلط المكونات كلياتها مع بعضها ونتركها شوية على نار هادية لمتوسطة حتى تتسبك عنا وتسمك الصوص. وهيك صارت جاهزة عنا البطاطا، تشربت كل الصلصة وأخدت النكهة كمان من الثوم ومن الأوريغانو. طعمة جدا جدا رائعة. هيدا الطبق حتقدمنوا تعملوه دايما لأنه كتير سريع وكتير لذيذ ومنه مكلف كمان. فينا نضيف رشة بقدونس خفيفة على الطبق عند التقديم ومنقدمه مباشرة هو وساخن. طبق كتير كتير لذيذ وكتير بنصحكم تجربوه تعطوني رأيكم فيه. ننتقل لوصفتنا الأخيرة، بطاطا بالبندورة ودبس الرمان، شبيهة بأكلة الكفتة على بطاطا ببندورة بس من دون كفتة، اقتصادية وسريعة. بالمقلاية منحط شوية زيت حتى نقلي البصل. عندي بصلة قطعتها لشرايح، بدي أقليها حتى تدبل وتاخد لون. ضروري نخلي البصل ياخد لون خفيف حتى يضيف طعم زيادة للطبق، كتير بيعطي طعم طيب. وهلأ بدي ضيف عليهم 3 حبات من البطاطا مقطعة مكعبات مقلية، وفيكن كمان تشوون بالفرن. بدنا نخلط المكونات كلها مع بعضها ونخلي البطاطا تاخد شوية حرارة. وبدي ضيف عليهم كوب من صلصة الطماطم، هو كوب من المي ضايف عليه ملعقة كبيرة من معجون الطماطم. بالإضافة لملعقتين كبار من دبس الرمان، إذا ما بدكن كتير دبس رمان فيكن ملعقة كبيرة، بتضيفوا ملعقة وعلى التذوق بتضيفوا كمان. بدنا نخلط المكونات مع بعضها وبدنا نتركها حتى تتسبك شوي وحتى البطاطا تتشرب الصلصة. والسبع بهارات كمان بدنا نضيفهم حتى يضيفوا نكهة زيادة، وفيكن كمان تستغنوا عنها إذا مش متوفرة عندكن. وهيك تسبكت عندي الصلصة وصارت جاهزة للتقديم. نتذوق ومنشوف الملوحة، إذا تمام منضيف ملوحة حسب الرغبة. منقدمها مباشرة هي وسخنة كمان، بس تتقرب على حرارة الغرفة بتضلها كتير لذيذة. هيك منكون خلصنا وصفاتنا لليوم، 4 وصفات اقتصاديين من دون لحم من دون دجاج من دون استخدام الفرن. وصفات كتير سهلة ولذيذة وكتير بنصحكم تجربوها. صحتين وهنا.